هيا ها في الليل نباتو نهضروا على الريجيم، من نكونوا شبعانين معمرين الكريشه، غيصبح الحال ونجوعوا ونقولوا لا ما نجبوش. اختي زعما الريجيم راح في 60 داهية، صايد كل الباب ما يدخلناش. ها كيتيب لك هي وحنا كي نديرو دروك. نوضي نوضي نوضي، معليش، ها واش باغي نديرو، ها ناكلو نموت وحده. روح تشوفي نعطيك واحد الطارطه بنينه تاع هلال، مخدومة بلا moule تاع هلال زعما. شوفي قضبي 3 حبات بيض فكسيهم مع رشه تاع الملح وكاس غير تاع السكر، خلطيهم. كي تخلطيهم زيديهم نص كاس تاع الزيت ثاني وزيدي كملي الخلاط. من بعد جيبي كاس غير ربع تاع الحليب وكملي الخلاط. كي قالك وهي رايحة ديري la vanille وديري عطر بندق الا عندك، ولا ما عندكش تجيبي ما ديريش غير la vanille بزاف عليك. هنا كتكملي الخلاط حبيبتي، جيبي الفرينة وجيبي باكية نوفا ولا خميره تاع الكاطو فيها 10 غرام. الفرينة تدي لك زوج كيسان وربع تاع فرينه. الفايدة والحاصل كي قالك تكوني شاعله الكوشة تاعك تحمى، وتجيبي moule مدور، مدور normal، مهم مدور يكون شوية كما نقولوا حنا كبير، ديك 24 سنتيم هكا القطر تاعه ولا، وطيبيها من تحت على 180 درجه. كي تشوفيها طابت وطلعت تشعليها من الفوق، تقلعيها وتخليها تبرد مليح، لازم لها تبرد غاية الغاية، فهمتي؟ كي تشوفيها بردت تروحي كي قال لك تقسميها على زوج. انا قلعت هذيك الفوقانيه فوتو ما تقعدش هكا قبوبيه باينة، ايا وتقسميها على زوج. يعني قلت لكم خلوها تبرد، الا قطعتيها وكي قال لك ولا حليتيها على زوج وهي حامية تصيبيها معجنه تحصليش فيا، خليها تبرد يا لوكان ليلة كاملة. هنا نسحقو تاني الشونتي، عندك كاس ونص تاع الشونتي وكاس تاع ماء بارد ولا ديري حليب طبري راسك وخليها على جهة. وهنا باش تخدمي هلال جيبي طبسي، طبسي ماشي غرفيه، جيبي طبسي فمها كبير، هيا كي قالك وديري كيما راني ندير كيما هكا باش تشكلي هلال. وهذوك اللي بقاو لك روحي ديري بهم كاش تحلية ولا كوليهم تقهوي بهم نفخيهم ولا طبري راسك. هنا تقضبي هذاك الهلال الاول كيما نقولوا حنا تشمخيه بال sirop ولا بالحليب ولا طبري راسك، وطلصي ثلاثة تاع ال chantilly. ال sirop تعرف تخدميه كاس كيسان ما وطرف تاع الليم، هيا كي قالك تطبخيهم في النار، كي تبيهم يغلو تحسبي لهم 5 دقائق وطفي عليهم، فهمتيني؟ صاي هيا كيما كنت نخبر فيك قلت لك الهلال الاول شمخيه بال sirop وديري الشونتي كيما انا درت فتاته كاوكاو وفتاته banane وتسقديها غاية الغاية هكا باينة زعما كديري يا مغرف في هاد وتجيبي الهلال الزاوج يعني كنت تشمخيه بال sirop ما تحطيهش ناشف، هيا وصاي وتغلفيها. كي تغلفيها بالشونتي روحي دسيها في ال congélateur، خليها تجمد شوية باش كي ديري عليها الكاناش تاع الشيكولا يحكم فيها كيما نقولوا حنايا وما تتخلطلكش البيوضيه مع الكحوليه. هنا الكاناش غادي ندير 100 غرام تاع شيكولا كحلة، 100 غرام تاع شيكولا بالحليب هذيك تاع مينا، وزيدي عليها ربع كاس تاع حليب، ديهم للنار. كي تشوفي الحليب بدا يحمى وخريه من النار الكاسرونه وخلطي خلطي خلطي الشيكولا تذوب. من تذوب هذيك الشيكولا روحي فرغيها فوق الطارطه تاعك. صاي انا دروك في الجنب انا لصقت عليها فتة تاع الكاوكاو محمص ومطحون وكاع، ومن الفوق درت عليها الكاكاو، زوقتها بهذه الحلوة كيما هكا. هيا وديريها كي قالك للدريريات هاد الايام تفرحيهم، يبغوا ال pâtisserie يبغوا حنا رانا نبغوا الحلاوة، حنا ولينا كي قالك رجعنا بالنور، انا نبغوا الدراري نبغوا الحلاوات ونبغوا الطارطات ونبغوا ها والله كشك الحلاوة ربي. روحي الله يحلي يمك ان شاء الله. الا درتي لي explore مني تنقول لك حاجة راكي رابحه والله يفرحك. ايا partager الفيديوهات في الهاك في كل قنت ودوره حطيه.